لا، مش عندك. مرحبا بكم في دبارة اليوم. كما وعدناكم الاسبوع الفارط، اليوم حبينا نعملوا كسكسي بالقناص، لكن للاسف القناص ما طاحش. donc سالنا برشا حواته، قالوا لنا القناص راهو اشاعه. donc تويكا باش نختاروا لكم دباره اخرى خفيفة نظيفة في متناول اي عائلة تونسيه. نعرفوا تويكا الامهات و rentrée scolaire يخموا في حاجة خفيفه، donc خممنا في حاجة في متناول اي ام. بالمناسبة هذه باش يجي سي اسامة السلامي يحضر معنا للمأدبه هذه. تصفقوا على برشا. شنو تفضل بحذايا. طيب ولا لسه؟ اليوم باش نطيبوا حاجة سهلة برشا في متناول اي عائلة. طبخه اليوم سميناها جمهور مشوي. اقرب بحذايا اسامة. donc اول حاجة كيما نلاحظوا ناخذوا joueur ولا اثنين، ماذا بينا نكونوا عاملين les ligaments croisés كيما هكا، يلعبوا في l'équipe nationale. ناخذوا حكيكه جيل كل قدير وقدره، ونحاولوا نغطسوا راس ال joueur في الجيل، ماذا بينا le maximum كل قدير وقدره. لو كان بدنه الكل غطس في الجيل مش مشكلة، وماذا بينا نركزوا اكثر ما يمكن كما هكا على ساقيه، زاد يلزمهم يبسوا باش ما عادش ينجم يشوط حتى الكره هكا. كي بعد ما كملنا هذه الكل نحطوا الجوارات نتاعنا اللي بالجيل، نحطوهم في وسط boîte de nuit كيما هكا، كل قدير وقدره. اسامة كان ما ثماش boîte de nuit ما يسالش cabaret. D'accord، نحطوا جواراتنا في ال boîte de nuit كل قدير وقدره الكل. من بعد المرحلة الثانية نعطيهم البريمات كل قدير وقدره، وكل رئيس جمعية وقدره ب10 ب30، ماذا بينا نكثروا le maximum. من بعد ما وصلنا للمرحلة هذه ناخذوا دبيب زهر كيما هذه من ال free shop، ناخذوها نرشوا جواراتنا بالزهر le maximum le maximum le maximum. نكملوا دبوزه الكل وناخذوا دبوزه اخرى عطرشيه. نحاولوا نكملوا زاد العطرشيه الكل، نصبوها كل قدير وقدره، كل joueur وقدره. بعد ما كملنا هذايا الكل نخلطوهم مليح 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 مليح، ونمشيو للمرحلة اللي بعدها. ناخذوا طريف معناتها فرينه، ناخذوا سطر فرينه باهي يحفل الجو باهي برشا، وناخذ تعاوني شوية اسامة تمد لي طرف مغادي شوكولاتة. ما تخافش. Donc نبداو بالطرف الطرف الاولاني شوكولاتة كل قدير وقدره، كما كفاهمش نزيدوهم طرف اخر باهي. ولا تعرفش كيفاش نحطوا الطبلية الكل باش يحفل الجو بالكدا بالكدا. من بعد نخليهم هكاكا ونجيبوا حاجة مهمة برشا اللي هي المعجبات. شد لي لحظة المعجبه، شد لي، اقف لي قدام البواطه، شد المعجبه اقف قدام البواطه اللي نجيب المعجبه الاخرى. ناخذوا بالنسبة للمعجبات ملاحظة امان العائلات، ماذا بينا ما يكونوش زرق، معناتها ماذا بينا يكونوا في النوعية هذه ومستورين le maximum. نحطوا المعجبات في العلبة الليلية. ميرسي اسامة يعيشك. نحطوهم في العلبة الليلية، نسكروا عليهم مليح مليح، وناخذوا tube باش نسخنوا الجو معناتها. الناس الكل allez في وسط البواطه الجوارات الكل. ماذا بينا بيدينا زاده نسخنوا الجو الناس الكل. بدا يسخن الجو. بدا يسخن مليح الجو، وقتها نخرجوا الجوارات نتاعنا الكل اللي كانوا في وسط العلبة الليليه، لوحة كيما هكا، يخرجوا كلهم لوحه، يطلفحوا كيما هكا، نحطوهم لهنا وناخذوا بعد ما نهبطوا البواطه ناخذوا poule. poule ماذا بينا تكون ضعيفه، ما فيهاش لا الكاميرون لا الموزمبيق لا حتى شيء. نحطوا ال poule نتاعنا لهنا، نحطوا فيها l'équipe nationale ونحطوا الملاوي. بعد ما حطينا l'équipe nationale نحطوا الملاوي، aller-retour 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 aller-retour، في الاخر بالكل تخرج الملاوي مترشحه. سبق الخير. تخرج الملاوي مترشحه. بعد ما ترشحت الملاوي هكاك نتحصلوا على جمهور مشوي. بالنسبة ل l'équipe nationale ما ثم حتى مشكلة كما ترشحناش في الكان هذه، مازال قدامنا برشا كانات اخرين.